أسرع طريقة للحصول على ال4000 ساعة في أقل من أسبوع، اللي هو تحقيق الشرط الثاني اللي هو ال4000 ساعة. تمام. حضرتك الطريقة اللي احنا هنتكلم عنها دي هتقدر تخليك في اليوم الواحد تجيب من 500 ساعة ل 1000 ساعة. تمام. ولكن الطريقة دي هتكون عامل مساعد مش أساسية. الأساسية اللي انت تقدر تنزل فيديوهات على القناة بتاعتك، وتنزل فيديوهات تكون واخدة ترند في نفس المحتوى بتاعك، ويكون الفيديوهات بتاعتك ذات صورة مصغرة كويسة وعناوين كويسة عشان تقدر تنجح على اليوتيوب بسرعة. ولكن اللي احنا هنتكلم عليه ده، تمام، اللي انت فعليا في اقل من اسبوع هتقدر توصل لل4000 ساعة، يعني في اليوم من 500 ساعة ل 1000 ساعة لو نفذت الطريقة اللي احنا هنتكلم عنها ديت. تمام. ولكن زي ما قلت لك الطريقة ديت كعامل مساعد، ان هي هتساعدك ان انت تحقق شروط الساعات. ولكن بعد ما تحقق شروط الساعات والقناه بتاعتك تستوفى الشروط وتدخل الربح، ديت هتكون مضره لو عملتها. يعني اللي احنا بنتكلم عليه، الطريقه اللي احنا بنتكلم عليها دي خاصه بالناس اللي محققتش ربح. ولكن لو حضرتك قناتك مفعله ربح وبتربح منها، فبلاش الطريقه دي عشان هيتم اغلاق حساب جوجل ادسنس لو استخدمتها. احنا بنتكلم عن الناس اللي هي لسه بادئه على اليوتيوب وعايزه تجيب الشرط اللي هو بيبقى صعب قوي بتاع الساعات ده، لان 4000 ساعه بيكون صعب شويه. واول ما بيحققهم ويدخل قناته المراجعه وتبدا يربح منها، بلاش تستخدم الطريقه دي. تمام. طيب الطريقه ديت عن المتصفح الخفي، المتصفح المتخفي او المتصفح الخفي. كلنا عارفين المتصفح الخفي. تمام. حضرتك لما بتيجي تشتري ساعات من حد، بتروح تديله فلوس وهو بيبدا يديك ال 4000 ساعه مثلا. يجي يقول لك انا اعمل لك ال 4000 ساعه ب 1000 جنيه، ب 1000 ونص، وياخد منك الفلوس ويبدا يعمل لك ايه؟ يجيب لك الساعات. تمام. هو اللي انت بتديله بقى الفلوس وبتاخد منه الساعات ده، هو بيستخدم الطريقه دي عشان يجيب لك بقى الساعات ويبدا ياخد منك الفلوس بتاعتك. فانت الطريقه دي انت هتعملها بنفسك، ولكن ما تعتمدش عليها 100%. اعتمد 100% على الفيديوهات بتاعتك والعناوين والصور المصغره عشان تبدا تنجح على اليوتيوب. والطريقه دي احنا قلنا زي ما قلنا كده، دي عامل مساعد. تمام. عامل مساعد، ولكن هتقدر تجيب لك ال 4000 ساعه في اقل من اسبوع، او في اليوم الواحد من 500 ل 1000 ساعه لو استخدمت نفس الطريقه بالتفصيل اللي احنا هنتكلم عنها دلوقتي. تمام. طيب احنا اهم حاجه الطريقه دي هتنفع للناس اللي عندها كمبيوتر او لابتوب. تمام. اول حاجه طبعا هتكون فاتح المتصفح عندك كده بالظبط. بعد كده هتبدا نضغط على المتصفح ده. تمام. وهنبدا نعمل اضافه، اللي احنا هنعمل على المتصفح ده اكتر من متصفح. نقدر بقى نستخدم متصفح 10 متصفحات، 20 متصفح، 50 متصفح، على حسب الجهاز بتاعي. لو قوي هيقدر يستحمل 50 متصفح ولا 100 متصفح، ما عنديش مشكله. ابدا نزل، لو هتنزل 50 متصفح او 40 متصفح لو الجهاز بتاعك قوي. ولكن لو الجهاز بتاعك ضعيف، استخدم 5 متصفحات كفايه. يعني نزل 5 متصفحات كفايه. تمام. طيب احنا دلوقتي هنبدا ننزل متصفحات عن طريق المتصفح ده. تمام. هنبدا نضغط متابعه بدون حساب. بعد كده هنيجي نختار المتصفح ده مثلا، وهنبدا نكتب عليه رقم 1. تمام. وهنقول تم. تمام. هو كده نزل معانا. طيب انا هضغط عليه تاني وهبدا اعمل اضافه، واضغط نفس النظام، واضغط على الشكل التاني واعمل مثلا رقم 2، وهبدا اضغط. تمام. هبدا اضغط تاني مثلا، وهبدا اضغط واعمل المتصفح ده مثلا، ممكن نختار لونه احمر، رقم 3. تمام. وهبدا اضغط كده. تمام. انا دلوقتي نزلت، دلوقتي لو لاحظت كده، لو طلعنا، تمام، لو طلعنا هتلاقي اللي انا منزل 3 متصفحات. متصفح 1 اهو، تمام، و2 و3. تمام. منزل 3 متصفحات دلوقتي. الطريقه اللي انت هتعملها، اللي انت تبدا تنزل متصفح زي ما انت شفت كده. يعني انا ممكن اجي اضغط على المتصفح رقم 1، اوريك تاني. هتضغط عليه وهتبدا تضغط كده على الصوره ديت، وهتجيب اضافه. بعد اضافه تبدا تضغط متابعه بدون حساب. بعد كده هتبدا تحدد مثلا، وهنخليه رقم 4 مثلا. انت بقى حضرتك هتقدر تنزل، لو جهازك قوي نزل 30 40 50 متصفح من نفس النوع ده. تمام. وهتبدا تعمله كده. تمام. هيبدا ينزل معاك كده. احنا لو لاحظنا كده، تمام، هنبدا نضغط عليهم. هتلاقي واحد ادي 2 ادي 3 ادي 4. تمام. هنضغط على اول واحد وننزله كده عشان يبقى ظاهر قدامنا تحت كده في الشريط. تمام. وبعد كده نضغط على 2. تمام. وننزله. بعد كده نضغط على 3 وننزله. تمام. بعد كده نضغط على 4
نفس ما انتوا شايفين كده بالظبط. تمام. الاربع متصفحات دول اللي احنا نزلناهم، اول حاجه هنيجي نختار المتصفح ده. تمام. هنبدا نستخدم منه المتصفح المتخفي، يعني ضغطنا على الثلاث نقاط كده هتلاقي نفاذ جديد للتصفح المتخفي. تمام. هنضغط عليه. تمام. هيبدا ينزل معانا كده. هنيجي نكتب يوتيوب مثلا، يوتيوب. تمام. هيفتح معانا بالشكل ده. تمام. هنبدا بقى نبحث على القناه بتاعتنا. تمام. هنبدا نبحث على القناه بتاعتنا. تمام. هنعمل مثلا هنبحث عن قناه الباشا مثلا شروح. هنبحث على قناه الباشا شروحات مثلا، ظهرت معايا الباشا شروحات اهي اول واحده، ضغطنا عليها. تمام. اول حاجه طبعا لازم عشان تقدر تستخدم وتقدر توصل لل 500 ساعه في اليوم او ال 1000 ساعه في اليوم، لازم يكون عندك فيديوهات طويله. لازم تبدا تنشئ فيديوهات طويله، لازم الفيديو يكون متخطي النص ساعه الربع ساعه عشان تقدر تجيب. انما لو الفيديو بتاعك دقيقه دقيقتين فانت هيتعبك جدا ومش هتلحق تجيب الساعات. فيستحسن لو تعرف تعمل فيديو نص ساعه ساعه. تمام. او مثلا لو عندك فيديوهات دقيقتين على فيديوهات ربع ساعه على 5 دقائق، ابدا حطهم كلهم في قائمه تشغيل، وخلي الفيديوهات يعني مثلا عندي 20 30 فيديو في القناه، 50 فيديو في القناه، اذا كان كبير بقى قليل ربع ساعه 5 دقائق بتاع، كلهم متجمعين في قائمه تشغيل واحده، ونبدا نشغلهم عشان نبدا نخلي الجهاز يشتغل معانا. تمام. والفيديوهات تبدا شغاله دايركت، حتى لو انا عندي مشوار وخرجت فاسيب الجهاز بتاعي يكون شغال، او نمت اسيب الجهاز بتاعي يكون شغال. تمام. اول حاجه بقى هبدا اعملها، هدخل على قوائم التشغيل. دخلت على قوائم التشغيل، هجيب مثلا قائمه تشغيل فيها فيديوهات كتير مثلا، هبدا اضغط على قائمه تشغيل زي كده. تمام. قائمه التشغيل اللي انا ضغطت عليها دي، قائمه التشغيل اللي انا ضغطت عليها دي طبعا قناه مش مفعله ربح. تمام. فالاعلان بتظهر عليها عادي عشان مش مفعله ربح، التحديث اللي هو احنا يعني اللي هو ظهر من فتره كده. تمام. طيب انا دلوقتي لو لاحظت هنا قائمه التشغيل دي اسمها الباشا شروحات، فيها فيديوهات من 1 لحد 169 فيديو، طويل صغير، دقيقه دقيقتين 10 ساعه نص ساعه ربع ساعه. جمعت كل الفيديوهات في قائمه تشغيل لوحديها، فهبدا بقى اشغل الفيديوهات بتاعتي. يعني انا مثلا هبدا اشغل هنا عشان تخطي اوريكم تعملوا ايه. تمام. هبدا اعمل تخطي للاعلان كده. تمام. فالفيديو بتاعي ظهر عادي مفيش اي مشكله. تمام. اول حاجه هبدا اضغط على الترس ده. تمام. بعد كده هضغط على سرعه التشغيل، هتلاقي مكتوب سرعه التشغيل عادي. تمام. لا انا عايز اخلي سرعه التشغيل ده، الفيديو ده مثلا لو الفيديو ده نص ساعه، ولو انا قللت السرعه على مثلا 25، لو انتوا شايفين كده هتلاقي الفيديو بقى بطيء جدا. انا خليته السرعه 25. تمام. الفيديو لو ساعه وانا قللت السرعه بتاعته ل 25، فالفيديو الساعه ده هيبدا يعمل لي 4 ساعات او 5 ساعات كمان مشاهده. تمام. يعني الفيديو ده انا بديك امثله، يعني الفيديو ده بكرر كلامي تاني عشان حاسس ان هي ما وصلتلكش. الفيديو ده لو الفيديو ده ساعة واحدة وانت قللت الجودة خليتها 25، الفيديو الساعة ده هيشتغل ببطء، فلما يشتغل ببطء هيبدأ يعمل لك ساعات كتير، يعني ممكن يعمل لك 4 ساعات 5 ساعات 6 ساعات ايا كان. تمام. ليه؟ لانك انت مشغله ببطيء. تمام. ممكن ياخد 3 ساعات، ممكن ياخد 4 ساعات، ممكن ياخد 5 ساعات، ممكن ياخد 7 ساعات، على حسب الفيديو وعلى حسب الوقت اللي انت وقت الفيديو، وعلى حسب البطء بتاع الفيديو. يعني انا كده مبطئه، يعني الفيديو ده 8 دقائق. تمام. الفيديو ده 8 دقائق ده ممكن يقعد مثلا ساعة، ممكن يقعد ساعة الا ربع، ال8 دقائق ممكن يقعدوا ساعة الا ربع. فبالتالي انا خليت الفيديو بطيء عشان ابدا اكسب ساعة. يعني اللي انا عايز اوصله لك، الفيديو بتاعك لو ساعة وعملت التشغيل بطيء كده زي ما انت شايف هتلاقيه بيتحرك ببطء، الساعة ديت هتبدا تعمل لك 4 ساعات. تمام. بيخلي الساعات تزيد عندك. تمام. بعد كده هبدا اختار حاجه تانية، هضغط على الترس وهبدا اختار الجوده، هبدا اختار الجوده. تمام. انا عشان النت عندي ما يخلصش بسرعه فانا هبدا اختار الجوده 144. تمام. ولكن ملحوظه، الجوده 144 دي لو جيت بعد يومين، طبعا الساعات بتبدا تنزل امتى؟ طبعا الساعات بتبدا تنزل امتى؟ الساعات ديت بتبدا تنزل بعد 48 ساعة بيتم احتساب الساعات وتنزل عندك في الار بي ام بتاع الساعات، اللي هو المكان اللي بيظهر فيه الساعات،
بيبدا يظهر عندك الساعات في المكان ده. تمام، فالساعات دي بتظهر بعد 48 ساعه، اي ساعات انت بتجيبها بتبدا تظهر بعد 48 ساعه، يعني بعد يومين. تمام، طيب انا اخترت دلوقتي 144 وعدى يومين او عدى 48 ساعه، والساعات ما نزليش ساعات، او نزل لي ساعات مثلا بدل ما ينزل لي 100 ساعه مثلا كمثال، يعني بدل ما ينزل لي 100 ساعه نزل لي 50 ساعه، نزل لي 10 ساعات، نزل لي 5 ساعات. يبقى احنا هنبدا نعلي الجوده نخليها 240 ونجرب. تمام، ليه؟ لان اليوتيوب ما بيتمش احتساب الساعات ذات جوده منخفضه، يعني الجوده طالما منخفضه اي ساعات بتيجي، اي ساعات، شوف انا بكرر الكلام ازاي، اي ساعات بتيجي من فيديو الجوده بتاعته منخفضه اليوتيوب ما بيحتسبهاش، او بتيجي وبيحذفها في نفس الوقت. يعني ممكن تدخل عندك وتتحذف، وممكن تيجي عندك وتثبت. تمام، وممكن تيجي عندك ما تجيش كامله. يعني مثلا ثواني، يعني مثلا الفيديو ممكن لو عمل 100 ساعه يجي 100 ساعه فعلا، وممكن تاني يوم يتحذفوا، وممكن يفضل منهم 50 ساعه، وممكن الفيديو ال 100 ساعه يجي يدخلك بس 10 ساعات او 20 ساعه. ليه؟ عشان الجوده منخفضه. فانا يستحسن اجرب 144 ظبطت معايا في الساعات، الوقت اللي انا مشغل فيه الساعات نفس الوقت اللي انا يعني اعتقدته كده بدماغي، اللي انا مثلا في الوقت ده انا جبت شغلت 10 متصفحات في 24 ساعه، مثلا عملت 100 ساعه. تمام، وليكن مثلا 120 ساعه. تمام، فانا بالتالي هبدا احلل كده، هل انا جبت ال 120 ساعه؟ لا، ده دخل لي مثلا 50 ساعه، يبقى انا هعلي الجوده 240. ما جاتش هعلي من 360 مثلا. تمام، هفضل اعلي في الجوده. تمام، عشان يتم احتساب الساعات. اللي انا عايز اوصله لك، اليوتيوب لما بيلاقي الفيديو جوده منخفضه ما بيتمش احتساب الساعات، او بتدخل زي ما قلت لك كده، بكرر كلامي تاني، وبتتحذف وبتبدا تدخل لك، او مثلا لو 100 ساعه ممكن يدخل لك 10 ساعات فيهم، فانت تبدا تعلي الجوده لحد ما يتم احتساب الساعات في نفس المتصفح، او عفوا المتصفحات. لو انا مشغل 10 متصفحات في اليوم ب 20 ساعه او 24 ساعه، قول 20 ساعه مثلا، فمشغل متصفح 20 ساعه في 10 متصفحات، انت دخلت في 200 ساعه. تمام، انت بقى على حسب، لو انت منزل 20 او 40 او 50 متصفح تبدا تحقق ال 1000 ساعه او 500 على حسب ما يتم احتساب الساعات عندك. تمام، فانت بالتالي بتبدا تعمل كده. تمام، فهمت القصه؟ بعد كده ببدا اعمل، لو انا عندي الفيديوهات قليله ببدا اضغط على التقرير، قائمه التشغيل، يعني انت قائمه التشغيل تفضل تتكرر. لو انا عندي حطيت 5 فيديوهات اعمل تقرير، 5 فيديوهات هيخلصوا ويبداوا يعيدوا تاني ويعيدوا تاني وثالث ورابع. تمام، طيب انا كده عملت اول فيديو، هنزل على هقفل المتصفح ده وهبدا افتح المتصفح الثاني واخد منه متصفح المتخفي. تمام، عفوا انا ممكن ارجع للاولاني اخد اللينك على طول كده بدل ما اقعد اتعب نفسي. تمام، وابدا احطه هنا في المتصفح الخفي، كوبي وبيست، كوبي بيست كده على طول هيبدا يشتغل، هيبدا يشتغل معايا. تمام، هبدا اعمل كده هيبدا الفيديو يشتغل معايا. طبعا هبدا احدد كده عشان يكرر لي الفيديوهات لما تخلص في القائمه، كل الفيديوهات اللي في القائمه تخلص يعيدها لي من جديد، وهبدا اضغط على الترس، هبدا اختار من عادي ل 25. تمام، بحيث ان هو لو الفيديو ساعه يبدا يجيب لي 4 ساعات. تمام، بعد كده هبدا انزل واختار الجوده بتاعتي، اختارها 140. تمام، واستنى 48 ساعه، لو الساعات نزلت كامله خير اشتغل على 144، لو الساعات ما نزلتش كامله، تمام، يعني مثلا 100 ساعه جولي منهم 50 او جولي منهم 20 ساعه، يبقى هبدا اعلي الجوده بتاعتي. تمام، وهكذا هبدا اخليها 240. ما كانش كده ما نزلتش الساعات برضو كويسه، او جالي مثلا من 100 ساعه برضو و50 ساعه، يبقى انا اخليها 320. تمام، فهيبدا ينزل لي الساعات بتاعتي، ويبدا يتم احتساب الساعات. زي ما قلنا كده اليوتيوب ما بيتمش احتساب الساعات ذات جوده منخفضه، باول ساعات لما بتدخل من الفيديوهات اللي هي المشاهده بتاعت الفيديوهات، الجوده المنخفضه دي بيتم حذفها، يعني ممكن تدخل وتتحذف في نفس الوقت، وممكن تدخل ما تبقاش كامله. انا بكرر الكلام ده كتير عشان الناس تفهم بس. تمام، طيب وهكذا هتبدا بقى تشتغل على نفس الخطوات اللي احنا بنعملها دي في كل الفيديوهات، ولكن الطريقه دي هتنفع مع الناس اللي ما حققتش ربح. يعني لو حضرتك محقق ربح ما تشتغلش، لانك لو اشتغلت الحوار ده
والله العظيم اول ما هتشتغل اليوتيوب مش عبيط، واليوتيوب عارف الاي بي بتاعك، هيبدا يعمل لك اغلاق في حساب جوجل ادسنس، وقناتك هتتركن ومش هتعرف تربطها باي حساب ادسنس تاني ببيانات مختلفه ولا اي حاجه. فنصيحه مني الطريقه دي تنفع للناس اللي هي لسه بادئه، اللي هي ما دخلتش في تحقيق الربح، يعني اللي هي بادئه في اليوتيوب ولسه ما جابتش الساعات بتاعتها او ما دخلتش الربح. تمام. طيب زي ما قلت لك كده بنفس الطريقه. تمام. دي طريقه هتخليك تجيب من 500 ساعه ل 1000 ساعه، ولكن زي ما قلنا كده في البدايه ديت هتكون عامل مساعد. تمام. طبعا لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناه وفعل الجرس على الكل. اشوفك في فيديو جديد. سلام عليكم.